السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. غنبدا ندير اون بتيت فورماسيون على كومون انستالي سباغو. البداية كتكون تيليشارجمون ديال سباغو. لو سيت سي spago.bi.org. فوالا دونك كندخلو ليه فوالا هنا بور داونلود téléchargement. كنتيليشارجيو هذا ديال السيرفور. دونك سباغو سيرفور كنتيليشارجيو all in one سباغو 5 هاد لا اخر فيرسيون عندنا. دونك كنتيليشارجيوها ونقدروا نتيليشارجيو اون اوتر. هنا كاع les versions les كاينين 4.1 4.2. donc كنتيليشارجيو سباغو هنا. après téléchargement ديال سباغو كنتيليشارجيو جافا اللي ما عندوش جافا كنتيليشارجيوها. donc la même chose كنمشيو لجافا كنتيليشارجيو لا فيرسيون ديال جافا. une fois téléchargينا سباغو voilà كنديكومبريسي وكيولي عندنا في ان اوتر فيشي سميتو سباغو سيرفور. دونك عندنا هاد لو شومان ديال فين حاطين سباغو خصنا نزيدوه دي فاريابل ديال لو سيستيم. عندنا كاتالينا هوم خصنا نكونفيغوريو كاتالينا هوم و جافا هوم و جي ار او هوم. دونك باش نكونفيغوريوهم خاصنا نمشيو لبوست ترافاي نمشيو بروبريتي نمشيو بارامتر افونسي. دونك في لي فاريابل هنا خاصنا نزيدو نديرو كاتالينا هوم نزيدوها. و في هاد الفالور دو فاريابل خصنا ناخدو لو شومان اللي عندنا فيه هو هذا اللي عندنا فيه الريبرتوار ديال سباغو. دونك كنكوبيو هنا كنديرو اوكي. لا ميم شوز ديال جافا هوم كنقلبو على جافا فين انستاليناها كنزيدوها. دونك يكون عندنا موديفي ولا جافا هوم و جي ار او هوم. اوكي من بعد كنمشيو للريبرتوار فاش كاين عندنا البروغرام سباغو. نقدروا نشونجيو لا كونفيغوراسيون ديال السيرفور كيكون هنا. دونك غنديرو اوفرير افيك نوت باد. باغ ديفو راه عندنا لو البور كيكون في 80 هنايا. نقدروا نشونجيو نعطيوه نوتر بور. دونك فين ما كان هداك البور نقدروا نشونجيو نقدروا نكونفيغوريو على حسب لو بوزوان ديالنا. انا درتو في 85. دونك لا ميم شوز هنا وهنا. من بعد كنمشيو للريبرتوار ديال سباغو بي وكنلونسيو الانستالاسيون بسباغو بي ستارت اب. هو يمكن لينا نعرفو لي فيرسيون انطلاقا من نشوفو لا فيرسيون. يعني كنمشيو لا زون فيشي كوموند نقدرو نديرو فيرسيون كيورينا كاع لي فيرسيون. وفي نفس الوقت نقدروا نعرفوا واش لا كونفيغوراسيون ديال لا فاريابل مثلا جافا تيري هوم واش كاينه ولا ما كايناش. يعني بهاد لا كوموند كتعطينا لو شومان ديال لا فاريابل. لا ميم شوز جي ار او كتعطينا لو شومان ديال لا فاريابل. كاتالينا لا ميم شوز
Catalina Home, Nina. Donc une fois que est bien configuré, qu'on lance l'installation Spago B Startup. Qu'on lance donc كتفتح لينا توما كنتسناو في نفس الوقت كدوز لانستالاسيون. هي لانستالاسيون راه كتاخد شويه د الوقت تقريبا بين دقيقه حتى 3 دقائق ولا 4 دقائق على حساب البيسي لا فيتاس ديالو. باقي لانستالاسيون كدوز يعني خدامه لانستالاسيون. Donc une fois l'installation كملت كيعطينا هاد الانفورماسيون في هاد السيرفر طوماك بان سيرفر ستارت اب ان 1 ملي سكوند، وهنا كيعطينا بان راه اس كيو ال دي بي خدام. دونك كنمشيو للنافيغاتور وهنا كنكتبو لو شومان ديال سباغو. هو باغ ديفو عندنا هو هذا 80 لوكال هوست 80 سباغو بي. انا بالنسبه ليا شونجيت البور في كونفيغوراسيون درت فيها 85، دونك غنمشي نشونجيها. دونك هنايا ندير 85 ندير اونطري. دونك سباغو بي اللي بيان انستالي. هنا نقدروا ندخلوا بادمينستراتور. دونك لوغين. نتمنى تكون هذه فيها استفاده مزيانه بالنسبه للانستالاسيون اللي فيها المرحله ديال لا كونفيغوراسيون وديال تيليشارجمون لا كونفيغوراسيون ديال لي فاريابل. دونك عندنا تيليشارجمون ديال لوتي، l'installation ديال جافا، لي فاريابل سيستيم كاتالينا هوم وجافا هوم وجي ار هوم، وفي الاخر الانستالاسيون عاد لونسمون ديال لو سيستيم ديال سباغو. شكرا ومعكم بوسعد العلي.